الخلق يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. أيام دعاء وتضرع ولا ريبة يتبين هم أيام مصيبتنا نئين ولا يا خدا دستنا بسبب قدر فلسنا يتين أتان ليرام يام نصيب شاسون من دعنا سبب قدر فتين قدرنا منزلتنا بركتنا رحمتنا قاصيتي دستنا سيئين شغتيين بسبب قدر فلسنا خداي صوم ذاتوت فتصم بابس إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر من زغنا سبب قدر فتصم بس خدار قلب بسير دست ومسك بصوم الصعينات هل الصعينات قدرنا من بلدتين بسبب قدر يغلسنا لنا أنغاني يلي يسقون مغفرة شاسون مدسنا لنا يوم سبق قدر تغفرنا لنا قدر انتقنا سبق قدر فدسنا لنا الوفر فينا يغمتك تيك سبق قدر أمو علماء كوني فين كونسي جي يغمسون برسيتين يغمسون فينا ساندسنا لنا أمو الله سؤال بانا كسل بمد من تقنا ليلتين كان يسبو ليلة سعينا تقسيقنا تقسم كان هذا سعينا نتمداتين ما لا يرون دسنارنا خدا نصيب صوتي كسبي قدر جرين ما لا يري دعاء وتا وما لا يري فلان ولا يري يسبوني فلان ما لا يري أطعموني فلان ولا يري سجنو فلان نومي فلان دعاء وتا خدا يرجع بيكنا وجري سبي قدر لدسنارنا خدا يسدنا تقسيمات كن نازل شاشلو خدا جلو كل بيانو من يرانا تيشجل تيشجل إزل ودا مالسنارنا تقسيمات بو خدا يرجعي يوم الإمام زمان سجى إن شاء الله من يرانا نصيب شاسون إنسان صنع نصيب سون إن شاء الله يتام الجاه سجل تو بولنا مقدمة من يري مولا أمير المؤمنين مصيبة كلمة انت عذبا سجدين من يريد استعينا ركن إسلام في علي فيقو جرين دسنارنا سبيك علي فيقو الدنيا يكنا نعلي سجان اسكتين أمير المؤمنين فيقو جرين دسنارنا أم كلثوم من كان دسنارنا يفتال لتصير بين علي فيقو قاهر دسنارنا هلوس كتبا قاهر نغلوس كتبا قاهر كالمون لسين جبسبا أم كلثوم البوادر سناينا يجي يساق بزر من عمي العودنا لسنارنا آخرين لفسين لواسيان أمير المؤمنين في أفق الدنيا يكا تبا سنغاني بس انتو غليل التوس أمير المؤمنين في أفق الأبولا أم كلثوم في أفق الإفصال لتيكوس الناس تكينا لسنارنا تيك ورزين تيكومنا أمير المؤمنين في عفو لسنا إلا سبق في قصتنا نيوعود لسنا لأم كلثوم على إيران النام توسط بوض لسنا إلا دسر خاتك أسبق تجيز فاصلاي كلنا مصمفين نتك كلنا بتبغال دزاينا لجزمين أمير المؤمنين الدنيا وجن كلنا كيس صاينا لسنا إلا روتي شخصي لسناين أمير المؤمنين في أقوى الظنين دولة لسناين يا عبادات يا مسكوتات سبحان علي في أقوى سنين مرشد لسناين يقعد غاية سيد تجين القلوب بكسوم تكسر إذا ما يرجع في البابين هاتي يا مسجد لا يقعد أتكسوم خدايا تغييرات بلا تغيير سجن من فوز من بلسطين اللسان من
في عسكر بيطول محيات عاصم عمير المؤمنين يخفوا سجت نارينا بدكت يتودون طولك رجل فرمت أما طافلت قول لخدت عمير المؤمنين يخفوا سكتنا عليم يخفوا مجد عسكر نارينا عظام كسروا وحدوا وكلبان كسروا سنة نارينا عليم يخفوا إهرام يانو بعوانا نسكت وحسيانو ملعوب للملاجئ كالبقى لصيك دوسي اللي ملعون كني تيو فاجية الموغة يرتاحوا اللي ملعون لون اسنارين هايدوسو شيطاني اللوطين كلي هادات وي مرتوس اللي ملعون كانوا لغمال ليك يخبوس اسنارين لا تغني الصلاة لإنتقام وتسلائلك صلوين عليم لهم يوصي الميزي عبدو تدعاطان كسلوا ويا ذرس أمير المؤمنين بانس خالتو ببيت اسنائن فوقيانو ناطي ولناكم يانو عليك كالتين لوصي علي بحرام يانو سكتين شغل مسكوت الاسنارينا ملعون الاسنائن ملجا مرادي كيف وفاضو سنة الاسنانيا عليم يغفو الاسنارينا أول ركات ومسكت الركات السجيات كنا قول الاسنارينا ملعون الله لكن الاسنائن أمير المؤمنين وعليك فيساني تحدم أركان الهدى قتل أمير المؤمنين لا يجر كل أسنان الوحوة